السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على الفيديو. على بالكم هذاك ال titre اللي نديرو، والله ما دايروا الناس راهم عارفيني علاه ندير ال titre. ناس ما همش هيشر، ناس اللي تهموا اللعبة من نهار بوركينا فاسو في مراكش، تهموا اللعبة وزدنا اقصينا من الدور الاول في الكاميرون، وزدنا في le 29 مارس عرفوا باللي ما نروحوا ما نشاركوا ما والو. بصح هذا ال titre اللي واحد قال لي انت ال titre راك دير هذو les titres، انا كوبغيت في رمضان، في كوبريت كوبريت زعما كوبريت هذا الشهرة اللي كنتوا تهضروا عليها وهذه المشاهدة وهذه. اقسم لكم انا نتحدى هذا مشاكره الا ما قال لي شرح، قال لي خدم معنا حتى 31 اوت، حاجة ما تخصك. قال لي احنا partageو، احنا من قال لي ما تخصك والو، قال لي اشعار، قال لي نديروا لك اشعار نعيطوا عليك شوبير شوبير شوبير، قال لي احنا ندبروا يسالنا. قلت له حبل الكذب كثير، قلت له راني عارف وين انت نعاود نهدر عليكم انتوما، راني عارف وين انت ندير لكم les titres تاع نستهزأ بيكم، انا ندير لكم les titres نستهزأ بيكم، ايوا ندير لكم les titres باش نستهزأ بيكم، خاطر كنتو تستهزئوا بالشعب الجزائري. هذو les titres هذو تاواكم، هذو تاواكم ملي كنتو تكذبوا على الشعب. نروحو coupe du monde بالدراريج، قلتها لكم بالدراريج، نروحو coupe du monde باسينا كاميرون. انا غادي ناصر فانيك les Africains، ناصر كيما نقولو حنا تاوعنا منا تونس، مغرب، سينيغال، كاميرون، غانا، يعني غادي قاعد نتبعهم انا، هادو نتبعهم، surtout السينيغال. السينيغال المدرب تاعهم دار les dédicaces، joueur تاعهم داك تاع l'Inter دار les dédicaces، راخر كيسموه الحاج ديوب دار les dédicaces، كوليبالي دار les dédicaces، ماني dédicace. و déjà غادي يجيني تريكو تاع البايرن ميونيخ، تريكو تاع بايرن ميونيخ، والتريكو اللي غادي يلعبوا به في ال coupe du monde. الطبيب جزائري منا، غير منا من مدينة وهران، قال لي كي خاطش علاه هذا الطبيب يخدم يعني في العيادة تاع باريس سان جيرمان، يخدم في العيادة تاع باريس سان جيرمان. بالك شوف، ما تبقاوش تضحكوا، ما تبقاوش تضحكوا، ما تبقاوش تستهزئوا بينا، خاطر قدام لا تستهزأ بيا انا روح سقسي، ما تستهزأش بعقلك. خاص كاين جامعة تاع الطب في السينيغال، من الجزائريين كانوا يروحوا يقراو فم، هذا طبيب ويعرفوه، يعني قرا على الاخر تاع الرياضة، الطب الرياضي وكلش، قرا عليها خانس في راسه، قاعد في باري، ومن يعرفوه اتصلوا به يخدم معاهم، يعني التربصات كيما هذه الخطرة غادي يخدم معاهم coupe du monde، غادي يخدم معاهم في ال coupe du monde. على ديك قال لي كي كملوا، قال لي التريكو تاعك، التريكو تاع بايرن ميونيخ تاع مانيا، التريكو تاع بايرن ميونيخ تاع ماني ومسنيي فيه، والتريكو تاع ماني ومسنيي فيه، والكاسكيطه تاع اليو سيسي ومسنيي فيها. كيما واحد شفتهم واحد les commentaires قال لك لا راه على شوبير تاع مصر، شوبير تاع مصر سوف تكون لكم المفاجأة من عند دوبرين فانيك، سوف تكون لكم المفاجأة من عند دوبرين، سوف تكون لكم المفاجأة من عند هازار، سوف تكون لكم المفاجأة من الجزيرة سبور. اللي يبغي ربي يرفعه، يشدني مكره يشعني، خاطش علاه هذه كاع ضد هذا l'entraîneur اللي حقرني، ضد هذا المدرب اللي حقرني. هذا المدرب تاعكم اللي حقرني وعايرني، والناس ولا تعاير فيا ما انا اللي غايضتني، الناس اللي ولا تعاير فيا بما، ولا يعايروا فيا بما بسبب هذا l'entraîneur نهار اللي قال لهم سامسونج وسنانو مهرسين، وقال لهم drapeau مزية، drapeau تاع الجزائر مزية مزية يا ربي، drapeau تاع الجزائر. قال لهم presse، انا مازالت presse، هيا لا وين راهي، كاين بالزوج تاع les presses الدخان مازلت، بصح sport نلعب، sport ها sport sport نلعب. روحوا عند عمي الجلالي كاراتي، روحوا عنده يقول لكم على شوبير، عند حاكم عمران الشيخ تاعنا، روحوا ال sport مازلت ندير sport، نلعب sport انايا، نجري 8 كيلومتر، قابسه كاينه، ما كاش مشكل، الحمد لله يا ربي، ربي عطانا صحة نحافظوا عليها. ها قريب الدخان الله غالب، بليه تاع الدخان الله غالب، ان شاء الله بربي بشوية ونحبسوه. على ذيك نقول لكم باللي يا ودي هذو les dédicaces بسبب هذا l'entraîneur اللي حقرني، حقرتني انت، حقرتني وبكيت، ما بكيتش قدامكم بصح بكيت ورفدت يدي للسما، قالت انا نيتي كمناصر منتخب وطني جزائري باش نروح نجيب، باش نجيبو اللعابه، هذه هي نيتي، النية تاعي. انا قلت لك جيب اللعابه، انا ما عايرتكش، قلت لك هاودي اللعابه راه وين، هدرت مع عوار، هدرت منا، جيبوا اللعابه. نيتي انا كمناصر نبغي المنتخب تاع بلادي فيه 100 joueurs. جايب لي بندبكه جاي تجري تقول لي انا بنكون équipe، باش بتكونها، باش بتكونها بالشبك. وين نعاودو نولو بالصور، المنتخب الكاميروني يطرح أقمصة والتي سيشارك فيها في مونديال، وين طرح رسميا المنتخب الكاميروني طاقم يعني قائمة الأقمصة التي سيخوض بها مباريات كأس العالم بقطر 2022 قبل صبيحة يوم السبت. والشركة On Sportif الجديدة والتي تعاقد معها صامويل إيتو قبل أسابيع هي وين قامت بصنع هذه الأقمصة التي تضم يعني طرح والتي تم طرحها بصور المنتخب الكاميروني يطرح أقمصة التي سيشارك فيها بالمونديال. وإيتو غابي، إيتو غابي، إيتو غابي، راكم حاسب إيتو يبغي بلاده، مش كيما اللي راحوا داروا ولاو يجيبوا لكم، يجيبوا l'équipe nationale في الكابا، يشروا من السوق الدلالة في مارسي، في السوق ولاو يشروا من مارسي، يشروا تريكوات ويجيبوهم يعطوكم تلعبوا بهم. ايطو يبغي بلاده، ايطو ما يخوفه حتى واحد، قانون قانون قانون، ايطو يبغي بلاده. الناس اللي تبغي بلادها، انتم الناس اللي انا خونت بلادهم، خيانة خيانة، ويقصروا لكم باللي نبغوا بلاد، تبغي تجي بلاد، نبغوا البلاد يدلل. ايطو يبغي بلاده، ايطو من جات في التنظيم تاع كاس العالم كاس افريقيا قال لهم حرام مرتي لا ندارت، اي حال ما مرتي قال لهم ثلاثي لا ندارت، هو حلف بالاخرى، انتم ما عرفتوهاش، انا فقت به مين قال لهم، مي قال لهم حرام مرتي لا ندارت، قال للرئيس تاعو قال له اي حال ما مرتي ثلاثي لا ندارت، Coupe d'Afrique لا ندارت، كيما تبغوا تندار. ويكره فرنسا Le Coq Sportif، قلع الهوا ديال قلع، قال له قلع الزبله، قلع الزبله اللي يكره فرنسا، قلعها قلعها. هي الصح، نتوما شركة المانية، شركة امريكانيه، بيطيق على فرنسا، عرف روحو وين راح، قلع فرنسا وراح الماريكان، قوة امريكان قوة. هي allô oui attention، الشركة تاعنا غادي تلعب فماك، attention، الشركة الوحيدة attention، قالوا لهم السراوي نقلعهم منكم. وايطو يعرف يهضر ومشهور، قال له مسيو، قال له Le Coq Sportif، قال له كاين بولحيا ذاك المخنث، قال لهم شاكرا راهم يهضروا، attention، قال له attention، قال لهم السراوي اللي يطيحوا Coupe du monde تحبس، صور، قال له دير البس قيس لبني عمك يلبسوا. هذه هي، بلا ما تنساو اعطونا j'aime. Commentaire، بارطاجونا الفيديو، واللي مشي abonné معنا ي abonner معنا، دائما معكم بالجديد ان شاء الله بربي، وربي يحفظكم خاوتي.